السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. جيت ن répondi على اكسس نهار اللي قال لكم، enfin قال كلام في التلفاز جاي يهضرها وما يحشمش، pourtant عيب هذاك الكلام. قال لك انا موريتانيا كون تربحني ما نزيدش نلعب بالون، ما نزيدوش نلعبوا بالون. قال لك نغلقوا هكذا قال. يا خي يهضرون واحد الهضرات في التلفزيون، تعرف في القهاوي وما نهضروهمش. هاي موريتانيا مع المغرب، ياك المغرب يضلوا يهضروا عليها والركراكي وما على باليش، وعندهم les joueurs يلعبوا في l'Europe، هم داروا 0-0 مع موريتانيا، وموريتانيا لعبوا très bien. يزيدوا شويه، لو كان يزيدوا شويه يربحوهم. يعني باش تشوف باللي هضره برك، هضره هضره، ما تهضرش برك. موريتانيا راهي مجنسه لاعبين، والعام الجاي في Coupe d'Afrique تشوفها، تشوف موريتانيا، تشوف ال niveau de jeu تاعهم، وعندهم من حقهم.